الله وبركاته. النهارده حلقة جديدة من قناة تدريب الكلاب مع عبد الجواد. النهارده ان شاء الله هنتكلم عن معلومات ومواصفات كلاب الدوبرمان. كلب الدوبرمان هو كلب مشهور جدا، وبلد الاصل هي المانيا، ويتميز بالذكاء، وهو خامس اذكى كلب في العالم، ونشيط جدا وشجاع، مش بيخاف من اي حاجة، وعنده قوة الملاحظة، موافق جدا لاصحابه، مش بيغدر بيهم زي ما الناس ما بتقول. كان بيستخدم في الحراسة. وكان في واحد اسمه لويس دوبرمان. لويس دوبرمان ده هجن مجموعة من سلالات كلاب، وكان هدفه انه ينتج كلب فيه رشاقة عالية بذكاء يكون عالي جدا وقوي، وأنتج كلب وسماه دوبرمان. سمى كلب دوبرمان على اسمه. كلب الدوبرمان دلوقتي بقى من أهم الكلاب اللي بتستخدم في الحراسة والحرب، لأنه شجاع، مش بيخاف من حاجة، وذكي جدا وشرس جدا، والعضة بتاعته بتكون خطيرة جدا وممكن تموت. كلب الدوبرمان بيبقى محتاج تدريبات جامدة كل يوم، وتمشية وجري، علشان تحافظ على لياقته وجسمه العضلي. وفي ألوان مختلفة من الدوبرمان، في أسود وفي بني فاتح وفي أبيض، بس أبيض بيبقى نادرا جدا لما تلاقي كلب دوبرمان لونه أبيض. الديل بتاع كلب الدوبرمان الطبيعي بيكون طويل، وودانه الطبيعية برضه بتكون نايمة، بس الإنسان اتدخل والناس بقى بتقطع ديل الكلب وهو في سن أسبوع، وبعد كده بيقطعوله ودانه وهو في سن 9 أسابيع. بيقطعوله ودانه ليه معرفش، بيقطعوله ودانه علشان ودانه تقف بس، يقطعوله ديل عشان شكله بيكون أحلى. بس أنا يعني يعني حرام يعني ان احنا نقطع ديل الكلب ودانه ليه يعني. وفي في كذا بلد في العالم يعني طلعت قوانين ان هي لغت الموضوع ده ومنعته، يعني اللي بيعمل كده بقى بيتعاقب. وكلب الدوبرمان بيبقى عدواني جدا مع الناس الغريبة والكلاب والحيوانات التانية، والعضة بتاعته طبعا بتبقى خطيرة جدا. الوزن الذكر بيبقى من 34 إلى 45 كيلو، النتاية بتبقى من 27 إلى 46 كيلو. الطول الذكر بيبقى من 66 إلى 72 سنتي، النتاية بتبقى من 61 إلى 68 سنتي. متوسط العمر من 10 إلى 13 سنة. وبس، دي كانت حلقتنا النهاردة. لو أي حد عايز يعرف أي حاجة عن الكلاب بيكتب في الكومنت، وأنا بشوف الكومنت دي وبعمل فيديو عنها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.